وهي حرامي الجوز بعد ما سرق الجوزي للزلمة، جاي عم بقشر جوز ومو فرقاني معه، عم بقشر جوز ومو فرقاني معه. وهي معلم زراعة الدويلي بسوريا، أبو علي درويش، يخزل عين أرض سنة الجاي بتكبله تقريبا شي 200 مليون. بقى هو بيحوش بالنهار ونحن بنحوش بالليل، أنا والشب هوني حسين إسبير. مشروع حلو كتير، تفرجوا شوفوا. بده يشتغل بسوريا ويزرع فيه، بيشتغل وبيتعب أكيد. اللي بده يتعب ويدفع مصاري ويشتغل بيصير عنده رزق هيك. تفرجوا تفرجوا، يخزل عين، ما شاء الله يا أبو علي ما شاء الله. المشروع كلفه 45 مليون، وفيكم تعملوه ب45 ألف، وفيكم تعملوه ب50 ألف، حسب انتو كيف بدكم المشروع، كبير صغير وسط.